ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذة سالي حسين نصار، مدرسة علوم مدرسة بلال بن رباح بجنوب سيناء. النهاردة ازيكم أعزائي الطلاب؟ حبايبي عاملين ايه؟ سنة أولى إعدادي. النهاردة هنشرح الدرس. احنا كنا شرحنا آخر حاجة توقفنا عندها، خدنا اللي هي القوى الأساسية في الطبيعة. تعرفنا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن مفهوم القوة، وقلنا ان القوة الأساسية عندنا 3 أنواع من القوة. عندنا قوة الجاذبية، والقوة الكهرومغناطيسية، والقوة النووية. طبعا يا أعزائي الطلاب والطالبات، خدنا المرة اللي فاتت اتكلمنا قلنا ان مفهوم القوة قلنا هي مؤثر خارجي بيغير أو يغير أو يحاول يغير من حالة الجسم من السكون إلى الحركة أو العكس، أو إنه يغير اتجاه الحركة. تمام. وقلنا مثلا زي ما بنيجي نحرك كرسي أو بنحرك مكتب أو بنحرك ترابيزة، أيا كان بنأثر عليها بقوة فبتتحرك لمسافة معينة في اتجاه معين. القوة بتغير حالتها من السكون للحركة، أو مؤثر بيغير حالة الجسم من السكون للحركة. تمام. وكمان أو بيغير اتجاه الحركة. تمام. لكن لما نيجي نأثر بقوة مثلا على حائط، تمام، ايه اللي هنلاحظ ان احنا مش هتقدر تحرك الحائط. لا، طب ليه ما بنقدرش؟ بما تفسر، علل. ليه لا يمكن تغيير موضع الحائط عند دفعه باليد؟ طبعا احنا قلنا وخدنا الكلام ده المره اللي فاتت يا اعزائي الطلاب، وقلنا ان ما ينفعش، لان القوه المؤثره او الجسم هنا الساكن مش هيتغير موضعه الا اذا كانت القوه المؤثره عليه قوه مناسبه لتحريكه. لو مش مناسبه خلاص مش هتغير من موضعه. واتكلمنا قلنا ان القوه طبعا اللي هي وحدة قياسها تقدر بوحدة النيوتن. وخدنا كمان المرة اللي فاتت قلنا قوة الجاذبية. انا براجع سريعا، طبعا انتوا عارفين النظام ان انا براجع دايما على اللي ما خدناه قبل كده مع تكملة جزء جديد. اتكلمنا قلنا على قوة الجاذبية، وقلنا ان العالم نيوتن هو مكتشف الجاذبية الارضية. وقلنا المثال لما احنا قلنا ان هو لما كان قاعد تحت شجرة وقعت عليه تفاحة، وبالتالي لاحظ ان الارض بتجذب الاجسام الى اسفل، وده نتيجة قوة اسمها قوة الجاذبية الارضية. واتكلمنا قلنا ان وزن الجسم هو عبارة عن مقدار قوة جذب الارض للجسم. يقدر الوزن بوحدة النيوتن. ليه؟ طبعا نسبة الى العالم نيوتن. طيب ما يجي يقول لك سؤال: ما معنى ان وزن جسم 20 نيوتن؟ معنى ذلك ان مقدار قوة جذب الارض للجسم ده تساوي 20 نيوتن. طيب الجسم لما وزن الجسم بيؤثر، نقطة تأثير وزن الجسم بتكون عند مركزه. النقطة دي تسمى بمركز الثقل. طب خدنا قانون حلو قوي بيعبر عن الوزن وعليه مسائل واتدربنا عليه في الحصة يا ولاد، الحصة اللي فاتت على اللي هي المسائل، حل المسائل. قلنا الوزن بيساوي الكتلة في عجلة الجاذبية. الكتلة في عجلة الجاذبية. طب من القانون دايما احنا عارفين ان دايما ما نيجي نقول مثلا اي قانون بنقدر نطلع العوامل المؤثرة. ايوه بنقدر نطلع. طب ايه العوامل اللي بتؤثر على وزن الجسم؟ هي كتلة الجسم وعجلة الجاذبية الارضية. قلنا كمان اعزائي الطلاب ان كتلة الجسم، قلنا كمان المرة اللي فاتت ان كتلة الجسم بتكون ثابتة ما بتتغيرش من مكان لآخر، لان كتلة الجسم عبارة عن مقدار ما يحتويه الجسم من مادة، وهو مقدار لا يتغير مهما تغير المكان. لكن اللي بيتغير هو وزن الجسم اللي بيتغير من مكان لآخر على سطح الأرض. بسبب بقى؟ بسبب تغير قيمة عجلة الجاذبية الأرضية من مكان لآخر مع ثبوت الكتلة. طيب قلنا كمان يا أحبائي ويا أبنائي إن وزن الجسم دائما بيكون أكبر من كتلته. ليه بيكون أكبر من كتلته؟ ليه؟ لأن الوزن هو حاصل ضرب الكتلة في عجلة الجاذبية الأرضية. مريت سريعا كده على آخر جزء توقفنا عنده. طيب هنبدأ تاني نوع من أنواع القوى. عندنا هنا القوى الكهرومغناطيسية. طب ايه القوة الكهرومغناطيسية ديت؟ قالك هي القوة تتضمن نوعين من القوة الكهربية والقوة الكهرومغناطيسية، اللي هو القوة المغناطيسية. يبقى القوة الكهربية والقوة المغناطيسية اقصد. يبقى تركيب الاتنين دول، القوة ديت عبارة عن تركيبة من النوعين من القوة ديت اللي هي المغناطيسية والكهربية.
طيب عندنا هتلاقي عندك في الكتاب المدرسي النشاط اللي بيوضح القوة المغناطيسية للتيار الكهربي. يعني ايه؟ يعني التيار الكهربي له تأثير مغناطيسي. يعني ايه تاني؟ يعني احنا عندنا مر التيار الكهربي في الملف هيعمل قلب الملف ده كمغناطيس مؤقت. طب ما مرش التيار الكهربي لا يعمل كمغناطيس. ده اللي هو، وهي زي هي فكرة عمل الايه المغناطيس الكهربي. طبعا غير المغناطيس العادي اللي احنا قبل كده درستوه يا ولاد في السنوات اللي قبل كده، ان المغناطيس العادي بيجذب طول الوقت ما بيحتاجش كهرباء، لكن المغناطيس الكهربي لا يجذب الاجسام او لا يجذب الا اذا كان ايه، اذا مر تيار كهربي. النشاط اللي عندك في الكتاب بيقول لك بتجيب اسطوانه من البلاستيك مجوفه وسلك نحاس معزول وقضيب مسمار من الحديد المطوع وبطاريه جافه وبراده حديد. هنبدا نلف السلك بانتظام حوالين الاسطوانه، وبعد كده ندخل القضيب الحديد المطوع ده ليعمل كقلب للملف. هنوصل طرفي الملف بالبطاريه، وبعد كده هنعمل ايه؟ هنقرب طرفي الملف ديت من براده حديد. طب ايه اللي حصل لما نوصل تيار كهربي؟ قلب الملف او اللي هو الحديد المطوع ده اللي بيمثل قلب الملف هيجذب براده الحديد. طيب لو احنا فصلنا تيار كهربي مش هيجذب برودة الحديد. اذا هنا المغناطيس الكهربي هنا معتمد شغله او فكرة عمله معتمدة على ايه؟ على مرور تيار كهربي او على التأثير المغناطيسي للتيار الكهربي. طيب التطبيقات بقى على القوى الكهرومغناطيسية عندنا ايه؟ كثير من الأجهزة تعتمد فكرة عمل كثير من الأجهزة على القوى الكهرومغناطيسية. انا هحاول اعرض لكم فيديو قصير على التجربه بتاعت اللي هي القوه المغناطيسيه للتيار الكهربي، وهبعته لكم ان شاء الله على الجروب. تمام. طيب فكره عمل الكثير من الاجهزه على القوه الكهرومغناطيسيه زي ايه؟ عندنا المغناطيس الكهربي، المولد الكهربي اللي هو الدينامو، المحرك الكهربي. طب المغناطيس الكهربي بيحول ايه؟ هو عباره عن ايه؟ اداه تحول الطاقه الكهربيه الى طاقه مغناطيسيه. طب بيتكون من ايه؟ عبارة عن ايه؟ سلك نحاس معزول يحيط بقضيب من الحديد المطاوع. طب فكرة عمله، احنا قلنا فكرة عمل المغناطيس الكهربي لو مر تيار كهربي في قلب الملف هيجذب اليه هيعمل كمغناطيس او يتحول كمغناطيس مؤقت. طب لو عند قطع التيار هيفقد مغناطيسيته. طب ايه فايدة المغناطيس الكهربي ده او بنعتمد عليه في حياتنا؟ بنستخدمه في الجرس الكهربي اللي بيبقى موجود في المدرسة، او الجرس الكهربي بيبقى موجود الجرس اللي هو الكهربي اللي بيبقى موجود عندك في البيت، في العمارة بتاعت البيت. طيب عندنا بيستخدم فيه كمان بعض الاوناش الكهربية المستخدمة في ايه بقى؟ بيبقى عندك اوناش كده كهربية تعمل بالكهرباء تستخدم في ايه؟ رفع قطع الحديد الخردة في المصانع. طب وايه كمان؟ السيارات في المواني. طيب تاني حاجة من التطبيقات على القوى الكهرومغناطيسية عندنا المولد الكهربي اللي هو الدينامو. طب المولد الكهربي ده بيحول ايه هنا؟ بيحول الطاقة الميكانيكية او الحركية الى كهربية. زي ايه بنستخدم في ايه؟ زي الدينامو بتاع الدراجة اللي بيعمل على اضاءة الايه؟ فوانيس عند الحركه. طب المحرك الكهربي اللي هو الموتور عندك ده بيحول بقى ايه؟ الطاقه العكس بقى، عكس المولد، يحول الطاقه الكهربائيه الى طاقه ميكانيكيه او طاقه حركيه. زي ايه؟ عندنا المروحه والخلاط. مش احنا بنشغل المروحه بالكهرباء او الخلاط بالكهرباء تبدا المروحه تتحرك او الخلاط يتحرك؟ يبقى من طاقه ايه؟ من طاقه كهربيه الى طاقه ايه؟ ميكانيكيه، عكس اللي هو الدينامو او المولد الكهربي. ودي كانت تطبيقات على القوى الكهرومغناطيسيه. الكهرومغناطيسيه. تمام يا ولاد؟ طيب اخر حاجه نوع من انواع القوى عندنا اللي هي القوى النوويه. طيب العلماء طبعا اكتشفوا ان احنا يا اولاد خدتوا في الترم الاول الذره، وان الذره بتحتوي على نواه. تمام. الذره بقى قال لك ان الذره دي بتختزن قدر هائل من الطاقه في النواه. يصاحب تلك الطاقه الهائله قوة تسمى القوة النووية. قوة نووية. ليه ايه هي قوة نووية؟ يبقى هي القوة الناتجة عن اختزان الذرة قدر من الطاقة في النواة. تمام. طيب القوة النووية دي طب احنا بنستخدمها في ايه؟ قال لك تنقسم لنوعين: قوة نووية قوية وقوة نووية ضعيفة. طب القوة النووية القوية هي عبارة عن ايه؟ قوة مسؤولة عن ربط مكونات النواة ببعضها البعض بالرغم من تنافر البروتونات وبعضها. طيب اللي هي النووية القوية دي تستخدم ايه بقى؟ الطاقة النووية الهائلة ديت تستخدم، الطاقة بقى النووية اللي بتنتج عن القوة النووية ديت تستخدم في أغراض كبيرة جدا: أغراض سلمية كإنتاج الطاقة الكهربية، وأغراض عسكرية كإنتاج القنابل الذرية. طيب القوة النووية الضعيفة
دي بقى مسؤولة عن ايه؟ هي قوة مسؤولة عن نوع من تفتت وتحلل مكونات أنوية ذرات العناصر الغير مستقرة أو العناصر اللي هي الايه؟ المشعة. طيب الطاقة ديت الناتجة بقى عن القوة ديت تستخدم في ايه؟ في الحصول على بعض العناصر المشعة والإشعاعات اللي يمكن ان احنا نستفاد بيها في مجالات الطب والصناعة والبحث العلمي. تمام يا ولاد؟ طيب يبقى احنا كده تلخيص الدرس خالص. مفهوم قوة، ثلاث انواع رئيسية من القوة. قلنا القوة الكهرومغناطيسية، قوة الجاذبية، القوة الكهرومغناطيسية، القوة النووية. انا حاولت ان انا الخص لك الدرس واشرحه لك كويس. طبعا لو في اي استفسار او في اي تعليق او في اي سؤال اتركه في تعليق، انا على استعداد ان انا ارد على اي استفسار ليك. طبعا انت هتحاول انا هبعت لكم فيديو عن تجارب اللي بتبقى موجوده عندك في الدرس عشان تشوفها تستفاد منها. طبعا يا ريت لو تذاكر بقى الدرس طبعا وتحل الاسئله اللي في كتاب المدرسه لانها مهمه جدا جدا. واي سؤال او اي استفسار يا ولادي يا حبايبي انا منتظره.